عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعي الكرام، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي ديال اسلوبنا. كنتمنى هذا لا فيديو يلقاكم باحسن الاحوال. لا فيديو ديال اليوم غادي يكون فيديو جد محفز. كما كيبان لكم كنصبن الزريبيات اللي محتاجاهم. غادي نوريكم الطريقه ديالي في تصبان الزرابي، وكذلك غادي نشارك معكم واحد تشيز كيك جد رائع بنكهه الحامض اللي كيجي غزال بزاف. وها نتوما معايا نشوفوا الفيديو مجموعين. كما شفتوا احبائي، فانا بالنسبه للصبان الزرابي فكنستعمل غير البرودوي ديال الماعن، وكما كيبان لكم في الصوره كتبان لكم الزلافه. بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش هذه القضيه ديال الزلافه، فالزلافه كتخرج الزرابي كيحمقوا، كتخرجهم كيشعلوا واخا يكونوا مسخين. وغتشوفوا معايا الطريقه كيفاش. كما شفتوا خديت الماء ودرت فيه البرودوي ديال الماعن، رغويته مزيان، درته في اولا خويته في الزربيه وكنحكها بالشطابه. ومن بعد غتشوفوا الطريقه ديال الزلافه. كما كتشوفوا من بعد كناخذ الزلافه وكنبدا نحك بحكا بيدي بشويه بشويه. ما كتاخذش مني واحد الجهد كتير، وكتخرج ليا الوسخ اللي كاين في الزربيه بزاف. بالنسبه للناس اللي كيعرفوها فمزيان، وكنتمنى انني فدت الناس اللي ما كيعرفوش هذه القضيه اللي كتخرج لنا الزرابي كتخرجهم كيشعلوا. بالنسبه الى كانوا عندي زرابي بزاف فكندير زربيه فوق زربيه فوق زربيه. كنبدا نصبن في الزربيه الاولى، من بعد داك الماء كيفزق لينا الزرابي اللي من التحت وكيكون فيهم داك الوسخ بحال كيترقدوا. وفاش كتجي انك تصبنيها فدغيا دغيا كيتحيد منها داك الوسخ وكتجيك سهله. من بعد كنبدا نشللها بحال هكا بالماء، كناخذ الراطه وكنجر هذاك الماء مع الرغوه اللي فيه، وكنبدا نلوي الزربيه وميمطو انا كنلوي وانا كنخوي من الماء باش كنشللها مزيان. وباش تشلل ليا مزيان كنعاود انني نوقفها ونبقى نخوي عليها الماء من الفوق، وكنحطها جانبا حتى كتستقطر من الماء عاد كنشرها. نفس الطريقه كندير باقي الزرابي اللي كانوا من التحت. كما كتشوفوا فالبنات هما كيعاونوني مساكن، منها كيلعبوا منها كيخويو الماء ومنها كيطيروا القنط كذلك. ضحكوني مساكن باغيين يديروا معايا كلشي. وها نتوما كما كتشوفوا من بعد ما صبنت هاد 3 الزربيات اللي طوال كبار شي شويه، كما كتشوفوا ما غاديش نقدر انني نوقفهم بوحدي، فكندير لهم هكا بانيوات في الجناب وكنحطهم عليهم كنخليهم يسقطروا مزيان. من بعد كنشرهم. كما كتشوفوا فصعيب انك تكوني بوحدك وتصبني هاد الزربيات بحال هكا، ما تقدريش توقفيهم، ما تقدريش حتى تنشريهم. وها نتوما معايا كملوا معايا الفيديو للاخر. شكرا لكم على المشاهده. واخيرا ساليت الصبان ديال الزرابي، شوفوا معايا كيخرجوا كيشعلوا، حتى صبيطات البنات فزقوا حتى هما درتهم يتشمشوا. كما شفتوا كيشعلوا بحال مصبناهم بشي برودوي اخر وهو غير برودوي ديال الماعن. كما كتشوفوا خرجوا كيشعلوا. لو طون اللي كنت كنصبن فيه الزرابي درت لا ماشين بزاف المرات، حيت كانوا عندنا صباغه كانوا كيصبغوا الدروج والسطح، وما كانش عندي ان الوقت انني باش نطلع نخدم الماكينه. فخديت هذا الوقت اللي كنت كنصبن فيه الزريبيات وكنت كنشر حتى التصبين. كما كتشوفوا صبنت الغطاوات ديال الناموسيات ديالي وديال بناتي، الحويجات ديالهم. كما كتشوفوا نشرت كل شيء الحمد لله. كاينه واحد شويه الشميشه كذلك. الطلامط ديال الفوتوي حيدتهم ونشرت المخدات ديالهم كما كتشوفوا. وهنا بغيت نوريكم السطح اللي تصبغ، شوفوا معايا ولا زوين بزاف صراحه. ديال شي كليسه ان شاء الله غادي ندير ليه واحد الكليسه وغادي نشاركها معكم، تكون شي كليسه زوينه الصراحه. تبدل السطح كاريمون ولا زوين ولا نقي. وهذا هو الروتين ديالي ان شاء الله. بقاو معايا راه غادي نوريكم واحد التشيز كيك اولا نحضر معكم واحد تشيز كيك. او ميم طون غادي نسيق الدار ونسيق الدروج حيت كانوا فيها الصباغه والدروج مسخين بزاف. وها نتوما معايا نسيق الدار والدروج. بغيت نشارك معكم هاد التشيز كيك اللي بالحامض اللي كيجي غزال غزال بزاف. عرفتوا قبيله فاش نشرت هذوك الزريبيات فعرفتي راه فزقت كاريمون، تهبطت بدلت
ودابا دخلت الكوزينه باش نشارك معكم هاد تشيز كيك. وهانتوما معايا، ما تنساوش الا عجبكم لا فيديو تبارطاجيوها مع الاحباب والاصدقاء باش تشجعوني اكثر، ونساهم معكم ولو بفكرة بسيطة نفيدو بها الناس ونفيدو بها بعضياتنا. وهانتوما معايا، وإلا عجبكم لا فيديو ديروا لايك وخليو لي تعليق. ونبداو على بركة الله. بالنسبة للقاعدة ديال تشيز كيك، كنحتاجو فيها 250 غرام ديال بسكوي، اي بسكوي اي نوعيه موجوده عندكم في الدار كتحاولوا انكم تطحنوه. كنحتاجو 100 غرام ديال الزبده، من الافضل انها تكون زبده من نوعيه ممتازه باش كيجينا لوغو ديال تشيز كيك زوين. كما كتشوفوا القاعده كتكون من بسكوي والزبده، كنخلطوهم مع بعضياتهم بحال هكا. كنحاولوا اننا نخلطوا البسكوي مع الزبده مزيان مزيان حتى كيبدا كيبان لكم انه كيتعلك. وكما كتشوفوا فحدايا واحد القرص اولا واحد القرص اللي غادي ندير به القاعده ديال التشيز كيك. كما شفتوا تقدروا ديروا تحت منه تبسيط او اي حاجه. كنخوي القاعده بحال هكا وكنحاول انني نقادها مزيان. تقدروا تقادوها بمعلقه اولا بكاس، باي وسيله عندكم، المهم انها تجيكم قاده. من بعد كنحاول انني نغطيها بالسلوفان وكندخلها الكونجيلاتور حتى كتقبض في راسها واحد شويه. وبالنسبه للقاعده فدخلتها الكونجيلاتور كما قلت لكم. وغادي نحضروا مع بعض هاد الطبقه اللي كتجي غزاله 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 بزاف. غادي نحتاجو فيها 2 علبات ديال الجبن واي نوعيه كتختاروا. كنحتاجو 150 غرام ديال السكر سنيده، 250 غرام ديال القشده الطريه، وغادي نحتاجو واحد كاس لاروب ديال الحامض اولا ديال عصير الحامض، واحد 100 غرام، وياغورت ناتور، و4 الورقات ديال الجيلاتين. خديت الباتور وغادي نوضع فيه القشده الطريه وكنطلعها وكنوضعها جانبا، وغادي ندوزو نحضروا باقي المكونات. خديت بول كنخوي فيه العلبات بجوج ديال الجبن كما كتشوفوا، وكنضيف عليه الياغورت ناتور، وكنحاول انني نبدا نخلطهم حتى يتجانسوا. كنضيف معاهم في نفس الوقت السكر سنيده 150 غرام، وكتبقى حسب الرغبه. تقدروا تنقصوا، تقدروا ديروا 120 غرام. كما كتشوفوا كنخلطهم بحال هكا بالفوي حتى كيتجانسوا مزيان. كنوضعهم جانبا. خديت كاسرول كندير فيها عصير الحامض، كنديرها فوق العافيه حتى كتسخن. في نفس الوقت كندير كاس فيه الماء وكنرطب فيه ورق الجيلاتين. كما كتشوفوا كنحاول من بعد انني نعصرهم من الماء. بالنسبه لعصير الحامض فسخن. من بعد كنعاود نخلطهم بجوج مزيان حتى. بالنسبه للكاسرول اللي فيها الحامض والجيلاتين اللي داب لينا في الحامض كنخليوه حتى يبرد واحد شويه. عاد كناخذوا البول اللي فيه الجبن والياغورت ناتور. من بعد كنحاولوا اننا نضيفوا داك العصير الحامض اللي فيه الجيلاتين على البول اللي فيه الجبن والياغورت ناتور، وكنخلطوا الكل مزيان. بالنسبه للشونتي اللي كنا طلعنا قبل كناخذوا منها كميه وكنديروها في البول اللي فيه الحامض والجبن وياغورت ناتور، وكنبداو نخلطوا بهذه الطريقه كما كيبان لكم حتى كيتجانسوا لينا الشونتي مع الكريمه الاخرى اللي كنا حضرنا. وكنبداو نضيفوا شويه بشويه حتى كنساليو العناصر ديال الشونتي والكريمه. ورجعت خويت الكل في البول، في هذا البول، حيت البول الاخر صغير شويه. وكنبقاو نخلطوا بهذه الكيفيه باش ما كتهبطش لينا الشونتي، تبقى طالعه حتى كيتجانسوا العناصر كامله. بالنسبه لهاد الكريمه هذه فكتجي غزاله بزاف بنكهه الحامض. كما كتشوفوا خرجت القاعده من الكونجيلاتور. من بعد كنضيف عليها الكريمه اللي حضرنا وكنحاولوا اننا نسويوها مزيان. وكذلك حاولوا انكم تقادوها من الجناب باش ما يبقاش لكم الهواء في الجناب، ومن تحيدوا المول كيجيوكم داك التقيبات اولا داك الفراغات في الوسط ديال الكريمه ما كتجيش زوينه.
كتاخدوا سباتولي كتكون عوجه اولا اي اداه عندكم اللي تقدر تعاونكم باش تقادوا الكريمه وتجي مقاده ومتساويه من الفوق. من بعد ما قاديت الطبقه اللي من الفوق نعاود نغطيهم بالسلوفان ونردهم للكونجيلاتور حتى تقبض في راسهم مزيان. عاد داك الساعه نحضروا الكلاصاج مجموعين كيك في الكونجيلاتور. فبديت كنحك الزليج هنايا، غادي نسيق الدار وغادي نهبط معايا الدروج كما كتشوفوا راني هازه كاع الزرابي. وهنا الدروج ها هما تصبغوا ولاو زوينين، خصهم غير شي تسييقه. وكما كتشوفوا من بعد ما سيقت نشفت الدنيا وحتى الدروج حكيت حتى الزليج كانت فيه الصباغه ونشفت الدنيا كامله. وكذلك كما كتشوفوا في الدروج ولاو نقيين. وحاولت انني درت واحد المعطر ديال الجو. الصراحه هذا الروتين هو محفز بزاف، والصراحه فيه بزاف د الحوايج اون ميم طون. الواحد كيعيش شويه. بالنسبه للغدا فغير ديبانيتهم بالزربه ما نكذبش عليكم، عييت. غادي ندوز دابا نحضر معكم الكلاصاج ديال تشيز كيك، وكنتمنى انكم تجربوا هاد تشيز كيك حيت كيجي غزال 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 بزاف. بالنسبه للكلاصاج ديال تشيز كيك كنحتاجو فيه نص كاس ديال الحامض، كاس ونص ديال الماء، ونص كاس ديال السكر سنيده، وكيبقى حسب الرغبه 2 معلقات ديال مايزينا بشور ديال حامضه. وكملون طبيعي غادي نحتاجو راس المعلقه ديال الخرقوم البلدي، وكذلك غادي نحتاجو 2 فاني سكر فاني غادي نحتاجو حتى الاخير. كما كتشوفوا خديت كاسرول غادي نضيف ليها النواشف كامله سنيده ومايزينا وكذلك الخرقوم البلدي و البشور ديال حامضه. غادي نخلط الكل كما كيبان لكم. من بعد غادي نزيد عليهم السوائل الماء والحامض، وغادي ندير الكاسرول فوق البوطه مع التحراك الدائم. كنبقاو حنا كنحركو حتى كيعقد لينا، كيعطينا واحد الشكل ديال هذا الكلاصاج اللي كيجي رائع بمكونات بسيطه، منظر ديالو زوين وكذلك بنين بزاف. كنتمنى من قلبي انكم تجربوا هاد تشيز كيك لانه في واحد انتعاشه رائعه جدا سيرتو في هاد الصيف وفي هاد الحراره. من بعد ما عقد الخليط ولا لينا بهذا الشكل غادي نضيفوا عليه 2 ساشيات ديال الفاني. علاش كنخليهم هما الاخرين؟ غير باش تبقى داك النكهه ديال الفاني تبقى لينا في هذا الكلاصاج. صافي كنحرك الكل. من بعد غادي نمشي نجبد التشيز كيك من الكونجيلاتور، ولكن ضروري هذا الكلاصاج يبرد شي شويه. كما شفتوا التشيز كيك قبض في راسو مزيان، خليت الكلاصاج حتى بدا كيبرد واحد شويه. شوفوا معايا كيجي فيه واحد اللمعان خطير. كنضيفو بحال هكا فوق الطبقه ديال الكريمه، وكنحاول انني نقادو مزيان في الجوانب، وحتى هو بدورو كنغطيه بالسلوفان وكنعاود نردو الكونجيلاتور. ما كيحتاجش بزاف الوقت، واحد 10 دقائق ولا ربع ساعه. كما شفتوا فانا عاود جبدته من الكونجيلاتور ديموليت التشيز كيك. الشكل درت ليه الحامض درت ليه الورد، والشكل كيبقى اختياري ليكم تبدعوا فيه حسن مني ان شاء الله. شوفوا معايا الطبقات كيجي جد رائع، والاهم انه بنين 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 واحد الدرجه ما تصوروهاش. في واحد انتعاشه ديال الحامض اللي كتجي جد رائعه لعشاق الحامض او النكهات ديال الحامض. فانا كنوصيكم بهذا التشيز كيك الخطير جدا. وهنا احبائي كنكون وصلت لنهايه هذا الفيديو، نهايه هذا الاقتراح ديال التشيز كيك، وكذلك دوزتوا معايا هذا النهار اللي مليء بالنشاط والحيويه
وكذلك هذا الروتين المحفز جدا. بالنسبة للناس يلا التحقوا بالقناة كنقول لهم ألف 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 مرحبا، نورتوني في القناة. ما تنسوش أنكم تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد إن شاء الله. بالنسبة للناس القدام فكنقول لهم نتوما أهل الدار ومنوريني دائما. وكنبغي نقول لكم حاجة أخرى، ما تنساوش أنكم ديروا لي لايك للفيديو إلى عجبكم، ودمتم في رعاية الله. إلى فيديو جديد ووصفات جديدة، ودائما مع ديلي سلوبنا شهيوات اللي كلنا نديروها وبمكونات اللي تكون جد بسيطة نفرحوا بها ونفرحوا وليداتنا. شكرا لكم، بسلامة عليكم، ودمتم في رعاية الله.